السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم معنا تطبيق مهم جدا. إذا أنت كنت مثلا متحير إنه تلفونك ضد الماء أو مش ضد الماء، ففي تطبيق بيقدر يكشف لك هذا الشيء. بنفوت على ال Google Play، وأتوقع إنه موجود على ال iOS كمان، أجهزة ال iPhone. طبعا اسم التطبيق Water Resistant Test. بننزل التطبيق. نستنى بين ما يخلص تحميل. خلص تحميل، بنقوم بفتح التطبيق. هون بيطلع لنا start test، بدء الاختبار ال water resistant. نطلع من الإعلان. هون بنبلش نكبس start. بحكي لك don't touch the screen، يعني ما تلمس الشاشة. هلا لازم تضغط بالإصبعين عبين ما يخلص، تضغط بالإصبعين. هلا ما لازم تلمس الشاشة. بحكي لك the water resistance of the device is correct، يعني جهازك ضد الماء. إذا طلع لك لا، معناها جهازك مش ضد الماء، ودير بالك من المي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.